السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا هلا وغلا بالشباب والمربين. شرح سريع عن منتجات الخلطات المتوفرة للطيور البرية. طبعا كلها منتجات وطنية، كلها منتجات مجربة عندي في المزرعة من الخبرة الطويلة اللي عندي، وهي نفس الخلطات اللي أنا أعلف منها طيوري اللي في المزرعة. يعني أنا ما بعطيهم شيء تعبان، بعطيهم الشيء الزين، وهذا الشيء الزين ولله الحمد. كنت أسير وأشتري مكونات شوي من أبو ظبي وشوي من الشارجة وشوي من البيطري وشوي من هذا، وأجيب المزرعة ومكس، والعمال يخربون في الخلطات ويزيدون مثلا من الكالسيوم وينقصون. فكانت العملية مش مرتبة صراحة، والعمال الواحد ما يعتمد عليهم. ولكن جتني الفكرة من الشباب أن ليش مثلا ما أنت تسوي خلطة جاهزة بالمكونات الصحيحة بالنسب الصحيحة، وتستخدمها أنت في المزرعة وتوفرها للناس المهتمة في تربية الطيور. هاي فجت الفكرة هاي، الحمد لله رب العالمين، فضل من الله قدرنا أن ننتج هذا المنتج الجميل المميز الصراحة، اللي أنا اليوم أفتخر فيه، والصراحة يفيد الكثير من الناس ما شاء الله عليهم، يثنون عليه وشافوا الفرق في طيورهم من إنتاج ومن صحة ومن ألوان ومن نشاط. فقلت بسوي لكم فيديو توضيحي للخلطات الموجودة وشرح عن كل خلطة. طبعا خلطة رقم 1 اللي هي خلطة الصيصان، خلطة الحمادي للطيور البرية للصيصان. خلطة رقم 2 خلطة الحمادي للإنتاج اللي هي بياض، خلطة بياض. شوفوا في بيض هني، وهني طبعا في عندك الصوص. وخلطة رقم 3 اللي هو خارج موسم الإنتاج للتربية، يعني بعد ما يكمل موسم الإنتاج إني الحين نعطيهم خلطة رقم 3. أوكي، متى نستخدم كل منتج؟ طبعا من أول ما يطلع الصوص من البيضة نبدأ مع خلطة رقم 1 اللي هي خلطة الصيصان. تتكون على علف بروتين عالي 23% مع ديدان مكسرة في الخلطة، لأن الطيور البرية تتغذى على الديدان، ومعها خلطة فيتامينات والتركيز على فيتامين إي وفيتامين إيه مهمة جدا للصوص. فنبدأ بالخلطة هاي من عمر يوم إلى تقريبا 4 أسابيع. ولبعض الطيور ممكن نمدد، للطيور مثل الطاووس أو مثل النعام ممكن نمدد لفترة 4 شهور 5 شهور، وللنعام ممكن إلى سنة، يعتمد على الطير وعلى حجم الطير. طبعا البروتين العالي اللي فيه بيساعد أن الطير يكبر بسرعة وأنه يقوى عظمه يوم يكبر، ما يكون هزيل وما يكون ضعيف. داخل العلف نفسه فيه اللي هو المضاد ضد الكوكسيديا موجود من داخل العلف، منه فيه مش مطحون، لا من داخل العلف، يعني مع خلطة العلف مستوي منه وفيه. خلطة رقم 2 طبعا خلطات الانتاج. مع بداية موسم الانتاج نتكلم يعني مثلا نبدأ نعطيهم من شهر 10، لأن احنا نهيئ جسم الطير لموسم الانتاج اللي هو أغلب الظن يكون شهر 2 و3 و4 و5 و6. فمن شهر 10 نبدأ نعطيهم علف البياض. طبعا علف بياض بروتين 20%، مش متوفر في السوق نفسه أبدا، وكالسيوم أعلى شوي عشان موسم الانتاج تقريبا 3% 3.5%، وفيه ديدان، وفيه 11 نوع من الحبوب المختلفة، منها البازلة وحب الشمس الأبيض وحبة الهريس والشعير والباجرة، وأنواع كثيرة من الحبوب جودة عالية، في منها من كندا ومن استراليا ومن دول كثيرة. ومعاها محار طبيعي مكسر، ومعاها قرت بلجيكي، ومعاها طبعا خلطة أملاح وفيتامينات وسيلينيوم لموسم الإنتاج. كلها في خلطة جاهزة بمكوناتها الصحيحة بالنسب الصحيحة. يعني يا جماعة الخير افتح الكيس وصبها للحلال. فهذه هي خلطة الإنتاج اللي هي خلطة رقم 2 لموسم الإنتاج. نتكلم من شهر 10 تقريبا إلى شهر نهاية موسم الإنتاج اللي هو شهر 7 أو 8. من بعد موسم الإنتاج ندخل على خلطة رقم 3 اللي هي خلطة التربية. طبعا الحين وقت راحة وندخل القيض، عز الصيف، حرارة عالية، الطير ما يحتاج حبوب عالية البروتين، ما يحتاج حبوب عالية الدهون. الحبوب هاي تكون حارة على الطير، والطيور بشكل عام ما تاكل كثير في الصيف لأن الجو حار عندنا جدا. فالخلطة هاي عبارة عن علف بروتينها مش 20%، أقل شوي، ومعها شعير لأن الشعير بارد على الطير،
ومعها فيتامينات، والتركيز على فيتامين سي. معروف فيتامين سي يخفف من حدة الحرارة على الطير ويبرد على جسمه. فهذه هي خلطة الحمادي رقم 3 اللي هي خلطة الطيور البرية للتربية. فهني الحين شرحت لكم أنا كل خلطة ووقتها المناسب، وكل خلطة مخصصة للشو. طبعا كل كيس عبارة عن 30 كيلو. كل المواد اللي فيها جودة عالية وممتازة وجديدة. ما نبيع أي شيء، لأن الدفعات اللي تجينا طبعا دفعات ما هي بدفعات كبيرة، هي بدفعات قليلة عشان تمشي بسرعة، ونرد نجيب دفعات جديدة. وجزاكم الله خير. منتج وطني نفتخر فيه، أول خلطة من هالنوع في البلاد وفي الخليج وفي الدول العربية كلها وفي العالم أيضا. في العالم شيء خلطات ولكنها علف مش مخلوطة، هاي خلطة كاملة وشاملة فيها كل شيء، ولله الحمد. ونتمنى لكم التوفيق. طبعا دائما ومثل ما دائما أقول، أنت يمكن تدفع شوي زيادة على العلف أو على التغذية، ولكن أنت بترد لك أضعاف المبالغ هاي في الإنتاج وفي إن شاء الله الطيور وصحة الطيور. يكون الصوص قوي عندك، يكون إنتاجك قوي، تكون البيضة سليمة. طبعا هاي الأشياء كلها مهمة. وجزاكم الله ألف خير، ويعطيكم العافية على الاستماع والدعم وعلى الكلام الجميل اللي أنا من الشباب. ونتمنى لكم التوفيق ويا حيكم. طبعا أي سؤال عندكم، أي استفسار، أنا في الخدمة. أي شيء بغيتوا تسألوني، أنا عندي خبرة طويلة في هذا المجال. تفضلوا طبعا طرشولي، وفالكم طيب ويا مرحبا.